السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، ومرحبا بالأساتذة الناجحين في جهة سوس ماسة. إذا بالنسبة للناس ديال هذه الجهة، طريقة التسجيل هي على الشكل التالي. دونك أول حاجة غادي تدخل الموقع ديال المركز الجهوي ديال جهة سوس ماسة، يعني المركز الرئيسي اللي كيف ما قلنا دائما CRMEF أكادير. وغادي يطلع لك المركز الرئيسي على هذا الشكل هذا. اذا دونك هنا عن المركز الى غير ذلك الصفحه الرئيسيه دائما. اذا تنجو هنا لاحدث الاعلانات. كاين هنا اعلان عمليه تسجيل ناجحين في مباراه توظيف اطر الاكاديميه دوره نوفمبر 2019. الو غادي نكليكي على هذا اللين هذا. الو غادي تفتح ليا هذا الاعلان على الشكل التالي. اذا الاعلان هو هذا. دونك كنلقى عملية تسجيل ناجحين في مباراة توظيف أطر الأكاديمية دورة نوفمبر 2019. إذا يلا تحط بعد 5 ديال السوايع هادي. الو هنا قالوا لنا بأن عملية التسجيل ما غادي تبدا إن شاء الله حتى اليوم الأربعاء، يعني على عكس بعض المراكز الأخرى. إذا يوم الأربعاء عاد غيبدا التسجيل في هاد المراكز على الشكل التالي. الوغ هنا كيف ما تنعرفوا كاينين الفروع، كاين ديال تارودانت وتيزنيت وطاطا وأكادير. الوغ بالنسبه للناس ديال السلك الابتدائي التخصص المزدوج، دونك كاينين هاد الملحقات هادو هما اللي كاينين، وغنشوفوا كيفاش غيتوزعوا. ايضا بالنسبه للثانوي، دونك اللي كاين اللي غيبقاو في المقر الرئيسي ديال انزكان هما اللغه العربيه الانجليزيه الرياضيات الفيزيك و اس في تي والتربيه البدنيه. ثم بالنسبه للفرنسيه غادي يكونوا في المقر الرئيسي ايضا تامه، و النصف فيهم غيمشي لفرع تيزنيت، وغنشوفوا ذلك حسب درجه الاستحقاق. بالنسبه للاجتماعيات غادي يمشوا للملحقه ديال اكادير. اذا غنقراو هذا هام جدا، هي اللي فيها التوضيح هنا. راه قالوا لنا هنا بالنسبه للتخصص الابتدائي مزدوج بمديريه تارودانت، يعني الناس اللي ترشحوا في المديريه ديال تارودانت غادي يوزعوهم على الفروع اللي ذكرنا، اللي هما ديال طاطا وديال تيزنيت الى غير ذلك. وهذا الشيء هذا حسب درجه الاستحقاق وحسب الرغبات المعبر عنها. يعني الا انت مثلا مكلاسي مزيان، مكلاسي مع المية الاولين، واختاريتي تارودانت في الاختيار الاول، راه غادي يعطيوها لك. ما كنتيش مكلاسي مزيان واخا اختاريتيها في الاختيار الاول، غادي يعطوك مثلا الاختيار الثاني او الثالث، دونك حسب درجه الاستحقاق. اذا هذا الشيء هذا غادي يعلقوا لكم يوم الثلاثاء 3 جانفر 2019. اذا الطريقه بحال هكا. اذا اللي مرتبين اللي مكلاسين من 1 حتى 100 مع العشرة، من 101 حتى 200 مع العشرة ونص الى غير ذلك. ايضا نفس الشيء هنا بالنسبه للتخصص ديال الفرنسيه، سيتم توزيع المتدربين على مقري التكوين. شي وحدين غيبقاو في انزكان وشي وحدين غيمشيو لتيزنيت يوم الاربعاء 4 جانفر حسب الاستحقاق ايضا. ثم بالنسبه لتخصصات التربيه الاسلاميه الفلسفه المعلومات، سيتم تحديد مراكز ومقر التكوين نهار الاربعاء. الو بالنسبه للملف ديال التسجيل، الملف تاع التسجيل بالنسبه للمركز الجهوي ديال جهه سوس ماسه، دونك كاين المحضر ديال الالتحاق فيه دو فوتوكوبي. دونك من هنا غادي نحملوه، غادي نكليكيو على هذا اللين هذا، نديرو منو جوج ديال النسخ. بطاقه شخصيه او بطاقه المعلومات 3 النسخ منها. منين غنكليكيو عليها هي تحميل بطاقه المعلومات، سمحوا لي. تلصق قال لك واحده منها على الملف المقوى الخاص بالمركز. ثم بالنسبه للنظام الداخلي ايضا وثيقه بين وثائق الملف، منين تنجيبوه من هذا لو لين اللي هنايا. ثم عندنا جوج فوتوكوبي ديال لاكارت ناسيونال ونسخه ديال الاجازه مصادق عليها، 4 ديال الصور حديثه، واجبات التسجيل كما قلنا 50 درهم زائد 15 درهم ديال التامين، وملف مقوى. قالوا لنا هنا الازرق بالنسبه للابتدائي والاخضر بالنسبه للثانوي. ثم ظرف متنبر مضمون يعني ريكوموندي. ثم ظرفان من الحجم الكبير، جوج ديال الجويان كبار. فاش نديرو هذاك الملف ديالنا او المهم شوفوا هما علاش احتاجوهم. اذا هادو هما الوثائق اللي محتاجين بالنسبه للناس ديال جهه سوس ماسه. هذه الطريقه. اذا بالنسبه للتسجيل القبلي كنظن ما كاينش عندكم هنا، دونك ما ذكروش شي حاجه هنا بخصوص التسجيل القبلي في السيت، دونك ما مذكوراش. اذا مره اخرى مبروك على الناس الناجحين، وفرصه وحظ موفق لغير الناجحين يعني في الفرصه المقبله ان شاء الله. اذا الى اللقاء في فيديو اخر بحول الله.